sisters. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Brothers and sisters, straighten your lines, fill in any gaps, create rooms for those that are behind you. You can take the lines all the way down if you need more space. For those that are in front of us, please keep a gap in front of us, just so no one crosses in front of us. Straighten your lines. If you're in the front line, straighten it up. Back up a little bit on this side. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Brothers and sisters, we're praying Salat al-Dhuhr, that is 4 rak'at. In the 4th rak'ah, we'll be doing dua for our brothers and sisters in Palestine. Inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في غزة. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين، وانصرهم على القوم الظالمين، وانصرهم على الصهاينة المعتدين يا قوي يا متين. اللهم حرر المسجد الأقصى في حياتنا. اللهم حرر المسجد الأقصى في حياتنا. اللهم حرر المسجد الأقصى في حياتنا. اللهم احمي نساء فلسطين. اللهم احمي نساء فلسطين. اللهم احمي رجال فلسطين. اللهم احمي رجال فلسطين. اللهم احمي أطفال فلسطين. اللهم احمي أطفال فلسطين. اللهم تقبل شهداءهم وانصرهم على القوم الظالمين. اللهم تقبل شهداءهم وانصرهم على الصهاينة المعتدين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله. والشاهد حبيب الله. من المياه للمياه، فلسطين عربية. من المياه للمياه، فلسطين عربية.